بصوا الجمال عدى الكلام. احلى تومية هتاكليها في حياتك، احلى من بتاعة المطاعم، انسي انك تشتريها تاني. هوريكي هنا في الفيديو ده احلى تومية هتعمليها ازاي بتكات وحركات، احلى من بتاعة المحلات. في الفيديو ده انسي اي طريقة تانية، هتعرفي سر التومية بتاعة المطاعم اللي الكل بيخبيها عليك. هوريكي كل حاجة بمنتهى السهولة. تعالي ما اقولك ازاي يطلع القوام الجميل ده، وازاي التومية تطلع خطيرة كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تعالي بقى علشان أقولك سر التومية بتاعت المحلات اللي الكل بيخبيها عليكم. بصوا الأول الجمال عدى الكلام. الأول قبل أي حاجة حطيتي اللايك ولا لسه؟ لو لسه ما حطيتيش اللايك روحي حطي لايك وتعالي كملي الفيديو. هنجيب حلة ونحط فيها 12 معلقة من النشا، وهننزل عليهم بست كوبايات من المية. طبعا انتي لو عايزة تعملي كمية أقل يبقى هتعملي 3 معالق من النشا وكمان كوباية ونص من المية. بس انا عايزة اعمل كمية علشان احنا 6 افراد واحنا بنحب التومية. والله العظيم انا عملت كمية كبيرة. فالكمية الكبيرة دي لو عايزة تعمليها وانتوا مثلا 6 افراد هتعملي ايه؟ زي ما انا عملت 12 معلقة من النشا وكمان 6 كوبايات من المية. هنحطهم في حلة كده ونفضل نقلب فيهم الأول على البارد كده. بعد كده هرفعهم على النار وافضل اقلب فيهم. اول ما يتقلوا معايا وشفتهم بالقوام ده هطفي عليهم واسيبهم يبردوا خالص. بعد كده تعالوا ما اقول لكم بعد لما يبردوا هنعمل ايه. هنسيب الخليط اللي انا عملته قدامكم النشا بالميه يبرد خالص. بعد كده هنجيب شفشق الخلاط، هننزل عليه بكوباية من اللبن وكمان كوباية من الزيت وكمان 8 معالق من المايونيز وكمان 6 معالق من الخل وكمان رشة من الملح وكمان 8 فصوص او 10 فصوص من الثوم. هنضرب ده كله مع بعضه كويس جدا. بعد لما نضربهم في الخلاط كويس جدا هننزل عليهم بالخلطة اللي احنا عاملينها اللي هي الدقيق بالنشا. وبعد كده هنضربهم برضو كويس جدا في الخلاط. بعد كده هيكون جاهز معانا. يبقى تاني بعد ما حطينا كوباية من اللبن، كوباية من الزيت، 8 معالق من المايونيز، 6 معالق من الخل، رشة من الملح، 8 فصوص او 10 فصوص من الثوم. هنضربهم كويس جدا. وبعد لما نضربهم كويس جدا هننزل عليهم بالخلطة اللي احنا عاملينها وسايبينها تبرد اللي هي الدقيق بالنشا ونضربهم كويس جدا. بعد كده نحطهم في البولات. بصوا انا عايزه اقول لكم الكميه اللي قدامكم دي وكمان في بوله صغيره انا عاملاها. ما شاء الله مطلعه كميه كبيره. على فكره البولات اللي قدامكم دي بولات كبيره مش صغيره والله. طلع احلى من بتاع المحلات بكتير. اعمليه بالطريقه دي هتعجبك. لو عايزة كمية أقل من كده برضو ادخلي عندي على القناة، كنت عاملة لكم لو عايزة مثلا كوباية ونص من المية بس عليهم 3 معالق من النشا. عاملاها لكم برضو على القناة. عندي هتلاقوا كل حاجة موجودة. يا رب يكون فيديو النهاردة عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك للقناة وسبسكرايب للقناة عشان يوصل لكم كل جديد. بحبكم يا أحلى ناس في الدنيا، وجربوا وصفاتي هتعجبكم جدا. مع السلامة.